بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا سلام يا مؤمن إنك أنت التواب الرحيم، يا مهيمن يا عزيز إنك أنت التواب الرحيم، يا مصور يا مفيد إنك أنت التواب الرحيم، يا الله يا الله يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا مدبر يا شديد إنك أنت التواب الرحيم، يا مبيد يا ودود إنك أنت التواب الرحيم، يا بعيد يا قريب إنك أنت التواب الرحيم، يا الله يا الله يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حنان يا منان إنك أنت التواب الرحيم، يا قاضي يا عادل إنك أنت التواب الرحيم، يا فاصل يا واصل إنك أنت التواب الرحيم، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس، الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمري، قد جعل الله لكل شيء قدرا، إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، فيعجز عنها ويضعف عن القيام فيما يصلحه ويصلح ما قبله، بل تنفرد بلم شعثه وتولي كفايته، وانظر إليه في جميع أموره، إنك إن وكلته إلى خلقك لم ينفعوا، وإن ألجأته إلى أقربائه حرموا، وإن أعطوه قليلا
نكدا وإن منعوه منعوه كثيرا وإن بخلوا فهم للبخل أهل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك. يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع. فإنك قلت واسألوا الله من فضله فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. يا الله يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا سلام يا مؤمن إنك أنت التواب الرحيم. يا مهيمن يا عزيز إنك أنت التواب الرحيم. يا مصور يا مفيد إنك أنت التواب الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا مدبر يا شديد إنك أنت التواب الرحيم. يا مبيد يا ودود إنك أنت التواب الرحيم. يا بعيد يا قريب إنك أنت التواب الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا حنان يا منان إنك أنت التواب الرحيم. يا قاضي يا عادل إنك أنت التواب الرحيم. يا فاصل يا واصل إنك أنت التواب الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمري قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب فيعجز عنها ويضعف عن القيام فيما يصلحه ويصلح ما قبله بل تنفرد بلم شعثه وتولي كفايته وانظر إليه في جميع أموره. إنك إن وكلته إلى خلقك لم ينفعوا وإن ألجأته إلى أقربائه حرموا وإن أعطوه قليلا نكدا وإن منعوه كثيرا وإن بخلوا فهم للبخل أهل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك. يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع. فإنك قلت واسألوا الله من فضله فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل.